جيت من الصباح، من 7 الصباح وانا كنتسنى هنا، ما خلاونيش ندخل نهز حتى حوايجنا، ما خلاناش نهزوهم. قالك لا قرار. والبوعاره كيدخلوا على البحر كيهزوا حوايج عباد الله، وصحاب الجيلات كيفرقعوا عباد الله الكابانوت ديالهم وكيلوحوهم للزنقه. وحنا قالك ما تهزش حوايجك، ما تهز حتى، ما تدخلش. كيريبوا دابا راه الطراكسات جايبين القوة بحال اللي ما حدش شنو دايرين، كلشي الحوايج كلهم كيدقدقوا فوق عباد الله، فوق كيهرسوا لهم حوايجهم. من 4 الصباح جايين عباد الله بحال اللي حنا ما عرفنا شنو دايرين، من 4 الصباح جايين القوة، هات حوايجنا ما خلاوش ندخل. امي دابا مريضه بغينا ندخلوا لها ما تاكل، ما قالك لا ما تدخلش والو، ما كاين حتى واحد ما هضر معانا، حتى واحد ما هضر معانا، حتى واحد ما هضر معانا. ما كنتسناو حتى واحد من الصباح ولا كنتسناو. تقريبا شحال عائلة هنا؟ كاين عائلة، راه كاين شي 250 كابانو اللي كاين. حنا بغيناهم يهضروا معانا ويوقفوا معنا، حتى واحد ما هضر معاك ولا جا شافك. حنا بغينا نهزوها حوايجنا، عاير يبو، بغينا نهزوها حوايجنا، عاير يدقدقوه، ما بغينا والو.